الوالي يشوف فينا، احنا رانا في هذا بنو سينا، هذا في ال parc تاع بنو سينا تاع السيور تاع الماء. رانا خويا الله غالب، حالة اللطف خويا، هذا الحياة، الحشرات، الحيوانات وكل شيء، اما جبرنا كاع شي نديرو، ورانا غير نهضروا ونشكو، واللي يروحوا عنده يقول لك انا شوفوا مع فلان، شوفوا مع فلان، شوفوا مع فلان، ورانا مغبونين خويا. شوفوا كي ديرونا ونقلونا من هذه البلاصة هذه، خاطر ما جانا حتى واحد اللي جا قالنا باللي يا ودي راكم راحلين، ولا خلونا غير كيما هكا، غير في هذا خطره خطره طيح لي انا الزوجة تاعي مرض، وجاري ثاني عنده وليداته ثاني هذاك المرض ثاني، الله غالب ثاني ها شوية. وما روحوا شوفوا فينا وقولوا لنا شكاين ما كاش. هذه هي، خاطر كيما هذاك شاف دايرة راه قالنا نعطيكم délai تاع شهر، قعدوا لي شهر هنا، قال لكم نخرجكم، تعاشينا في 6 سنين، وهذه هي. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا كنا دركا في شكلاوه، من شكلاوه جابونا للحمري، ومن الحمري جابونا هنا لبتيلاك. حنا شاف دايرة قالنا غير على شهر، حتى رانا داخلين في 6 سنين. الا بغيتو ربي يا شاف دايرة، الا بغيت ربي عطينا السكنة. هذا ما رانا نحوسو، رانا مغبونين في هذه البلاصة، ما كان لا ما لا طوالات، ما كان والو. الا بغيت ربي والنبي غير خرجنا من هذه الحالة اللي انا فيها، الطوبه كلاتنا، الفار كلانا. الا بغيتو ربي يا الوالي، شكون لو كانت تجي وتشوف فينا، والله العظيم لا tuyau زوج خطرات يطرطق علينا هذا تاع السيور، ولا تحمله هنا عندنا، وفي الشتاء على 5 تاع الصباح وحنا واقفين. السلام عليكم خوتي، هذه الحالة انا فيها، لو كان تشوفونا بالك نشوفوكم. حنا شاف دايرة ما قالنا استقبلنا، المودي تاع la mairie يقول لي انا خاطيني وما بزاف، بس كان يوم كاينين شكون باغيين تنموتوا كاع جدودنا في البلاصة. انا بني سينا فين انا في وهران تيراك عند la mairie، ما كاينش اللي ما يعرفنيش، ماشي البارح ماشي اليوم، وليداتنا راهم مرضى. علاه ما نشوفوكمش؟ ها ما نشوفوكمش عند الحالة كيما هاك؟ ها ما عندنا لا ما كما قالت لك شاعتي، ما عندنا لا دولة والو، ونقولوا الحمد لله. ما راناش بزاف، رانا غير 4 عائلات، روحوا دونا اقرب وقت يا الوالي تاع وهران، فيك الرحمة، تكني عليك وعلى ربي، رحموني حطنا وروح. انت رانا شادين غير فيك وفي ربي، ما انا ما طالبين من عندك والو، طالبين غير سكينة تفرج علينا. وقالنا غير على الشهر. على شهر، غير على شهر، هذا شهر انا في 6 سنين قاعدين في هذه البلاصة. حطيتونا روحنا حاجة الكلاب في القيطون، ما كلام لا ضوء لا حتى حاجة ما عندنا. شو راكم باغيين؟ انا ولادي كرهوا، انا قاعدة وحدي كاع في النهار، ولادي راحوا طلعوا، يا عن جداتها ولا عن جداتها عن خالتها ولي. شو راكم باغيين؟ هذا vacances فوتناه والناس يحوسوا، حنا قعدنا نقارعوا اليوم غدوه اليوم غدوه. فرج انا مغبون. أنا مغبونين. عطينا السكنة عندي البيت. سكن.